من المواضيع اللي مهمة معانا في موديول الماسكول سكيليتال الأسبرين. هنتكلم مع بعض بالفيديو ده عن السايد افكت والكونترا انديكيشن واليوزز بتاعة الأسبرين. تعالوا نبدأ بالسايد افكت اوف أسبرين، هنحفظها مع بعض بالطريقة اللي هقولكوا عليها دي. السايد افكت اوف أسبرين من اسمه، يعني ايه من اسمه؟ هو اسمه ايه؟ ASBIRIN. ايه يعني ألرجي، حساسية، أو السايد افكت ألرجي. واس يعني سيبتال ديفكت، كاردياك سيبتال ديفكت، بيعمل لي ثقب في القلب عند الفيتس او عند الجنين. عشان كده ممنوع في الحوامل، بيعمل لي تراتوجينيستي، ممنوع في الحوامل، هيعمل لي سيبتال ديفكت. بي يعني برونكيال ازمه، ويعني بليدنج. ليه بقى بيعمل لي برونكيال ازمه؟ لان انتوا لما تذاكروا الاكشن هتعرفوا ان الاسبرين بيزود لي ماده الليوكوتراين، والليوكوتراين دي irritant على البرونكاي، هتعمل لي برونكو سبازم. عشان كده السايد افكت بتاعه برونكيال ازمه. والبليدنج، ليه بليدنج؟ لانه انتي بليتلت، بيمنع البليتلت اجريجيشن فيزود البليدنج. اي يعني ايديوسينكراسي. يعني ايه مصطلح ايديوسينكراسي في الفارما؟ ايديوسينكراسي يعني ادفيرس افكت او سايد افكت بسبب جينيتك ديفكت. طيب يعني ايه الكلام ده بخصوص الاسبرين؟ يعني الاسبرين هيعمل لي هيموليتيك انيميا في الناس اللي عندهم انيميا الفول، هيعمل لي هيموليتيك انيميا فين؟ في الفافيز. طيب يعني ايه ار؟ ار يعني ري سندروم، احفظها معايا كده، ار يعني ري سندروم لحد ما نشرحها مع بعض دلوقتي. طيب الاي اللي بعد كده يعني irritation على الجي اي تي. يعني ايه irritation على الجي اي تي؟ يعني نوزيا وفومتنج. اخر حاجه معانا في اسمه هو حرف الان، هو ان يعني نفروباسي، السايد افكت بتاعه نفروباسي او رينال امبيرمنت او رينال رينال فيلير. ده بخصوص السايد افكت، وهنحفظهم مع بعض ان السايد افكت من اسمه. حلو. طيب احنا قلنا ري سندروم. يعني ايه بقى ري سندروم؟ ري سندروم يعني لو طفل اقل من 16 سنه خد، او واحد اقل من 16 سنه خد الاسبرين وهو عنده فيرال انفكشن، الاسبرين ده هيبقى توكسيك على البرين وعلى الليفر. يعني ايه توكسيك على البرين وعلى الليفر؟ يعني هيعمل لي في البرين انكفالوباسي، وهيعمل لي في الليفر فيتال هيباتوتوكسيستي، يعني ممكن يموت من التوكسيستي بتاعت الليفر. عشان كده ممنوع تدي الاسبرين في اي حد اقل من 16 سنه. ده بالنسبه للري سيندروم. بعد كده ندخل على الكونترا انديكيشن اوف اسبرين. بسهوله جدا الكونترا انديكيشن اوف اسبرين هي السايد افكت. يبقى الكونترا انديكيشن اوف اسبرين هي ايه؟ السايد افكت. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الكونترا انديكيشن ممنوع اخد الاسبرين في واحد عنده الرجي. طيب ممنوع اخد الاسبرين في واحده حامل عشان هيبقى تراتوجينيستي، وهيعمل لي ايه؟ هيعمل لي سيبتال ديفكت، ثقب في القلب عند عند الفيتس. طيب ممنوع بعد كده فين؟ في الناس اللي عندهم برونكيال ازمه. ممنوع في الناس اللي عندهم بليدنج. ممنوع في الناس اللي عندهم ايه؟ نوزيا وفوميتنج، او اللي عندهم بيبتيك ألسر عشان هيزود لي النوزيا والايه؟ والفوميتنج. طيب ممنوع بعد كده في الاطفال او الناس اللي اقل من 16 سنه، لانه هيعمل لي ري سندروم. ممنوع في اي حد عنده رينال فيلير او مشاكل فين؟ في الكدني. ده بالنسبه للكونترا انديكيشن. طيب يبقى قلنا الكونترا انديكيشن نفس السايد افكت، بس بزود حاجتين. بزود انه ممنوع في الجود يعني النقرس، وممنوع اخده اثناء العمليه، لازم اوقف الاسبرين قبل العمليه باسبوع. طيب ممنوع في الجود بس بالسمول دوز. ان انا لما اذاكر الاكشن برضه هعرف ان الاسبرين في منه سمول دوز وفي منه لارج دوز. السمول دوز يعني اقل من 5 جرام، ولارج دوز اكتر من من 5 جرام. ممنوع بقى الاسبرين في الجود بالسمول دوز. ده بالنسبه للكونترا انديكيشن. طيب بسرعه برضه الاستخدامات بتاعت الاسبرين بمنتهى السهوله. الاسبرين ما هو الا مسكن، مخفض الحراره، ومضاد للالتهابات. مسكن يعني ايه؟ يعني انالجيسيك. طيب خافض الحراره يعني ايه؟ يعني انتي بايريتيك. طيب مضاد للالتهابات يعني ايه؟ يعني انتي انفلاماتوري. حلو. بعد كده بزود برضو بستخدمه في مرض الروماتيك فيفر. الروماتيك فيفر ده ما هو الا مجموعه من الميجور سيمبتوم والماينور. الميجور وماينور. الميجور سيمتوم او الاعراض الميجور بتاعته هم 5 اعراض، من ضمنهم الارثرايتس والكاردايتس. انت عارف لو مريض الروماتيك فيفر جاي يشتكي لي من ارثرايتس هعالجه بالاسبرين.
بس خلي بالك لو مريض الروماتيك فيفر جاي يشتكي لي من كاردايتس اوعى تديله اسبرين. دي النقطة اللي عايزك تعرفها فين؟ في الروماتيك فيفر. طيب بستخدمه برضه في الجوت، بس خلي بالك بستخدمه في الجوت في اللارج دوز، لأنه بيزود لي اليوريك أسيد اكسكريشن. آخر استخدام للأسبرين بستخدمه كوقاية من مرض الثرومبو امبوليزم.